السلام عليكم حبيباتي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير في احسن الاحوال يا ربي. توحشتكم بزاف وليت كنغبر عليكم، وانا عارفاكم نتوما كتوحشوني، ولكن راكم نتوما مقصرين معايا في les likes وفي les commentaires، بردتيو معايا هاد الايام. انا عارفاكم دابا مشغولين مع الصيف، ولكن اختي مرة مرة بقاو تضربوا طليله لقناتي وشوفوا الفيديوهات الجداد. قلت لكم انا ملي تنتحفز وكنبدا نحط ديما كنشوف التفاعل، ملي كيبدا ينزل شوية التفاعل، خصوصا دابا تبارك الله وصل عندي راه عام كملناه الحمد لله، القناة تفعلات. ايوا اختي وانتم راكم ما درتيوش معنا المجهود ديال الاول، بارطاجيو القناه، ديروا لنا like، ديروا لنا commentaire، ما تنساوناش. الحبيبات ديالي، هنا بديت معكم النهار ديالي ديال الحفلة ديال العرس ديال صاحبتي. المهم قبل ما نمشي للعرس ضروري اول حاجة كيف ما تعودتوا معايا ديما خاصني ندوز للصالون نقاد ضفيراتي، ديداتي، رجيلاتي، ونمشيو انا مرتاحة. خلاص راه واخا ديما تنمشي، ولكن ضروري نهار المناسبة بالضبط كيعجبني نمشي نصايب الاظافر ونصايب يديداتي ورجيلاتي. ايوا هذا ما كان البنات. المهم هنا بديت معكم هذا النهار، هذا النهار ديال العرس ديال مونيا صاحبتي، الله يكمل عليها بالخير، الله يسخر ليها والله يرزقها الذرية الصالحة، والله يرزقهم الحياة السعيدة والهنا وراحة البال. ولاي وحده يا ربي كتمنى الزوج الصالح يا ربي تيسروا ليها، اللي كتمنى الذرية الصالحة يا ربي ترزقها، اللي عنده شي امنية في قلبه يا ربي ترزقه. كندعي معكم من القلب الخالص كاملين. راه باش تبغي الخير لراسك خاصك تبغيه للناس وتتمناه للناس باش ربي كيعطيه لك. المهم البنات هنايا كنت كنوريكم الضفيرات، درتهم في اللون بيج على اللون ديال اللبيسه اللي غادي نلبس. غادي تشوفوا معايا اللبيسه، اللبيسه كانت cadeau من عند صاحبتي عزيزه الله يعطيها الخير، شكرا بزاف عزيزه. كانت جات من المغرب وجابت لي معاها واحد ال cadeau زويون بلا هذاك الشيء اللي كان جابت لي الاخر. صراحة راه صورته ولكن ما بارطاجيتوش معكم مازال، دابا نحط لكم شي فيديو. جبت لي حليوه اللوز، حبيبه الجماهير هاواي، زيت العود، رايبي. المهم ما خلاتش تبارك الله، الله يسهل عليها، مرض لها في ساعة الخير ان شاء الله. المهم خلات ما جابت لي، وجابت لي واحد اللبسه زوينة، هانتوما غادي تشوفوها معايا وعطوني رايكم. للعلم هاد اللبسه اللي جابت لي انا واقيلا ما لبستهاش، تنظن من 2013 ما لبستش هاد اللبسه، ولا 14 ما لبستهاش. الجلابه يا لالا انا البنات ما كنلبسش الجلالب نهائيا، مع العلم كنت كنلبس الجلالب بزاف فاش كنت في المغرب، وحتى فاش جيت اول مرة جبتهم معايا، ولكن سبحان الله ما كيعجبنيش لبس الجلابه هنايا، المهم ما كيعجبنيش. كيعجبني هنا نلبس عباية، وفي المغرب خلاص فاش كنمشيو يلا يلا كيكون البرد الجاكيطات وهذا ما كنلحقش على جلالب. المهم صراحة ما بقيتش كنديرهم، وما كنتش متوقعه غنقدر نلبسها، وهي بقات مصرة عليا قالت لي والو غادي تلبسيها، وسبحان الله جابتها لي حساب على la taille ديالي، يعني ما عارفاش يعني هي ال taille ديالي، واخا هكاك سبحان الله جات قدي. واخا في الاول انا قلت لها لا راه جاتني ضيقه، قالت لي لا راه دابا الموديل اللي كاين دابا هو هكا droit مخدومة هكا في صدر، راكم كيف ما شفتوا ما عرفت شنو هذاك واش سميتو الكروشي، ما عرفت شنو كيسميوه. المهم هكا كيكون متقب، والتحتاني ديالها قفيطن خفيف بالموسلين ولا ما شنو كيسميو هذاك الشيفون، وحتى هو مطروز. المهم انا راه ما تنفهمش هذا الشيء ديال الخياطة بزاف، ما بعدت بزاف على هاد المواضيع ديال الخياطة. المهم هي تبارك الله كتفهم في هذا الشيء، وجلست كتشرح ليا وهانتي وراه هذا الموديل جديد وهذا، حتى التويب تبارك الله. اما ال couleur واعرة، ال couleur كانت في ال beige، ال couleur كانت زوينة بزاف عجباتني. انا ما توقعتش انني غادي نقدر مازال نلبس الجلابه، وهنا كنت كنوريكم ولكن صراحة ما قدرتش انني نوريكم، فاضطريت انني نحط ليموجي. المهم بديت كنبان معكم دابا شوية بشوية. النهار اللي غادي تشهر القناة ديك الساعات غادي نديروا مسابقة، الا نجحات غادي نبان بوجهي ان شاء الله. شنو رايكم؟ انا لحد الساعة مازال ما مستعداش انني نبان بوجهي، ولكن في المستقبل علاش لا. المهم هنا كنا وصلنا للقاعه، ما قدرتش نصور لكم كل شيء لان كيف ما كتعرفوا كانوا هنا العراسات ديالهم تيكونوا غير العيالات وتبارك الله كيلبسوا داكشي، يعني ما يمكن لك تصوري، ما عندكش كيفاش ديري تصوري، ضروري غيتشد معاك شي حد، فما قدرتش نصور كل شيء. صورت غير هكا شي لقطات فين ما يكونوش الناس وصافي. mais كاينين الناس ما نقدرش نصور. المهم كان داكشي متيول تبارك الله، وصل عندي غزال، الله يكمل عليها بالخير. كانوا توزيعات فيهم هكا مصيحف وتسبيح ومسك، وكانوا هكا les dragées. المهم كان داكشي زويون تبارك الله. ودارت العشاء بوفي، ما عرفتش واش صورتو معكم ولا لا، حيت هذا الفيديو هذا انا راه مونطيتو شحال هادي. حتى البنات اللي غيكونوا متابعيني وحضروا العرس ديال منيا راه عارفين ان العرس ديال منيا شحال هادي، وانا يلاه كتب دابا اليوم غادي نحط لكم هذا الفيديو. عاد جيت ندير له الصوت، كنت دايرة المونتاج ولكن ما درتلوش الصوت. المهم هنايا كتكون واحد اللوحة فاش كتكتبوا الاهداء ديالكم، وهنا كيكونوا العطور، وتيكون هكا اللي بغى يتعطر، اللي بغى يتبخر، كيف ما غادي تشوفوا. هذا البوفيه كان فيه sweet، كاين ال crème caramel، كاين هذا التحليات. ممكن داكشي مختلف تبارك الله، ما كاين القيمات، الشاي. هذه كانت ام علي. ما عرفتش البنات واش عمرني شاركت معكم ام علي، كنصايبها واعره، خاصني نشاركها معكم شي نهار، كتجي غزاله ما تشبعوش منها. المهم هنا كانوا بزاف د الحاجات يعني اللي مختلفين، كانوا السلطات، كانوا الحمص والمتبل وداك الشيء ديال المقبلات، العصاير، كان الرز او العيش بانواعه، كان ممكن بزاف د الحاجات. هذا الكيتشوري، تنظن وقيلا دارت حتى ورق العنب، المشاوي، الفته وقيله، الفته. المهم كان داكشي بزاف تبارك الله وصل عندي. كان الخير كثير ما شاء الله، الله يكثر عليها الخير والله يجعل ربي يرزقها الذرية الصالحة والحياة السعيده، هذا ما نتمناو ليها. والعقبه لاي وحده يا ربي كتمنى انها ربي يرزقها الزوج الصالح يا ربي تيسر ليها، واللي كتمنى الذرية الصالحة يا ربي ترزقها الذرية الصالحه، واللي عندها وليدات الله يحفظهم ليها وتشوفهم كيف بغات. هنا كنا انا وصحاباتي كنتصوروا، صابرين وايناس. صابرين تبارك الله طلعت غزيوله، جات واحد فستان زويون. كانت ايناس صاحبتنا حتى هي مصريه، وكانوا بزاف البنات اللي من بعد انا شفتهم وعرفتهم. وهذا ما كان البنات، هنا نكون وصلت معكم نهاية الفيديو. غنقول لكم شكرا على المتابعه، ما تنسونيش بال like، اشتراك، و ديروا share الفيديو لاحبابكم واصحابكم، ونشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله، ومع السلامة حبيباتي.